الحجم. المعدات هذه فيها جانب إيجابي بالنسبة لتونس، معناها إذا كان باش نشغلوهم في تونس جانب إيجابي من ناحية الساعة نحاولوا نحيو قدر المستطاع الجرارات اللي هي فهمني ما عادش ملايق باش نرفعوا الفضلات في وسط المدن بالجرارات. الشاحنات هذوما معناها يسمحونا باش نعوضوا بهم الجرارات، فيهم اون سوبلاس نتاع لي بتيت كونتيتي هذوما وسرعه وخدمه نظيفه، لا من حيث اللي هما اسرع ومعناها مغطيين ويخدموا الفضلات بزوز طريقه الجمع بزوز طرق، طريقه المنزل وطريقه الحاويات صغيره الحجم. هذايا شنو يوفر الشاحنات هذول؟ اثناء من 3 متر كيوب وانت ماشي، نبداو من 3 متر كيوب ونوصلوا فما 5 متر كيوب، فما 8 متر كيوب اللي هما براتيكابل، يجب يعوض لك التراكتور بطريقه سهله ياسر. وحتى فما اللي كونتينر جدد اللي هما كيما اللي وراك هذه تويك ديجا اللي تعاونك على التري سيليكتيف ديجا بالبال، اللي هما هناك دوبل بال فهمني. هذه كيما هذه الساعه نتاعها تبدا من 2 متر كيوب بار بال وانت بار كونتينر وانت ماشيه فهمتني، توصل حتى 3 متر 5 متر كيوب. هذه تعاون على في خدمه التري سيليكتيف ميديفال، تخدم دوبل فهمتني. هكاك تاخذ دو مويان دو زونجان واللي تري سيليكتيف ماكينه بركه تخدم لك التري سيليكتيف بطريقه سهله. معناها ميدان النظافه في البلديات معناها حاجه اولويه كبيره برشا، خاطر العالم الكل تو يحكي على النظافه، طبعا معناها معارض عالميه كلها تحكي على النظافه، على ليكو انرجي والدنيا. ان شاء الله نمشي واحنا فيه زاده وننجحوا فيه ان شاء الله بالتضافر مع الناس الكل ان شاء الله نشوفوا. نبعثها لها ممكن يحكوا عليها في سي سيستيم صالح بور لي جراند فيل، لي جراند ريزيدونس اللي فيهم تري سيليكتيف وعندهم ان اسباس بور ريبيري. شي فيها اليفاتور انتيغري، فيها ينجم يهز من يعني دي دو كوتي، هذيك تنجم تدور وتهز من الجهه الاخرى كيما تنجم الاليفاتور يهز من الجهه على اليمين وعلى اليسار. على اليمين وعلى اليسار، وعندها 5 متر دوفرتور، عندها لوفرتور حتى تبدا فما كرهبه ولا حاجه باش تعطل 5 متر البرات تحل تنجم تهز. يهز السومي اونفي توتالمون اونفي ولي كونتينر ايريان دو جراند فوليوم. هي السوسيتي انا ديجا تحل الكونتينر لوطه وقت اللي تتهز الكونتينر. شوف التصويره هذيك وقت اللي تتهز الكونتينر فما الارضيه تطلع لفوق شويه باش ما يطيحش حاجه في الفوس نتاع الكونتينر. كي ترجع تهبط بالبيزونتير، تهبط بطياتها فهمني. كيما قلنا البرا فما 5 متر ما تنجم تهز 5 متر
سوسيتي نورد هذه من اقوى السوسيتي في التكنولوجيا هذه في صنع اللي في الماتريو اللي سيستم دو فيداج. مرداسي مستشار وزير الشؤون المحليه والبيئه باش نوريكم سوليسيون بيع سورتو لي ديشي اوسبيتالي. دونك الكونتينر الصغيره هذايا فيها شيب من الداخل يخدم بالاي اف اي دي، يعني يبعث دي زوند للكاميونه. الكاميونه يبدا فيها لاباري هذايا اللي هو فيه لي زانفورماسيون نيسيسير الكل. بيان سور يلزم عنده اكسي، يعني اللي بيخدم من هنا عنده بادج، اون فوا شعلت يعدي الباج نتاعو ويقعد نهار كامل يخدم بيه. دابا فيها كاميرا، دونك ترى شنو العبد لوح، فيها الكابتور اللي راه فما عبد وراه، وفيه هذايا لونتين اللي تبعث. نورمالمون انا ديك نهز هكا ويبدا عنده الخدام نتاعو، تجيه لهنا. C'est très utile pour la Tunisie. ان شاء الله كل شيء يوتيل بور لا تونيزي. Est-ce qu'il faut adapter حاجة في السيستم هذا بارابور لتونس ولا نجم نستعملوا كيف ما هو؟ شوف كي تجي تشوف الشيء صغير على الاخر وبعد كي نشوف ناخذوا كونتيتي كبيره منه ما عادش فيه حتى يعني الفالور نتاعو. الشيب وين الشيب تاعك؟ الشيب هو هذا حاجه صغيره وتخدم بالفريكونس راديو. دونك ماهيش حاجه نوفيل تكنولوجي باش تعملها ولا في حاوي كبير اكبر في تلصقها وين تحب في كل حاجه تنجم تلصقها وبعد تبدا تتبع، يعني تبدا عندك الحاويات نتاعك كله تعرف اللي تهز اللي ما تهزش، اللي تكسر اللي ما تكسرش. السيستم هذا باش يعاوننا بور بلانيفي لي سيركوي دو كوليكت دي ديشي، بور الكونترول نتاع ما بين المدير مصلحه النظافه والشوفره باش يشوف الشوفره وين داروا وين ما داروش، باش بور اوبتيميزي الماتيريال نتاعو زاد، يعني باش ما يقعدش يبعث الماتيريال مثلا كي يعرف بلاصه فيها برشا ديشي ما يهزش البلاصه هذيك من الاول، بعد يقعد كاميون يدور معبي البلاصه الكل، دونك يقلب السيركوي نتاعو. دونك هذوما يعني ندخلوا لكم ان شاء الله نحسنوا بها البلاد. احنا توا في يميني وقاعدين نوريكم في كارغو. C'est un vélo cargo alimenté avec des panneaux photovoltaïques, donc c'est le seul dans son marché et c'est complètement autonome grâce aux panneaux photovoltaïques. Et puis il a le système de pédalage assisté. Il est utilisé pour la collecte des déchets باش ينظفوا الشوارع. الحاجة الثانية إنه c'est considéré c'est pas un véhicule motorisé, c'est pas un véhicule électrique, même s'il a une batterie très puissante et c'est complètement autonome et c'est utilisé soit pour la livraison dans les centres urbains, soit pour la collecte des déchets. Des box de toilettes publiques, donc ils sont destinés pour les communes pour installer ces vestiaires, ces vessies. Donc ils sont en PVC, inflammables, donc ils sont faciles à monter, plus faciles à utiliser dans les places publiques, dans les alentours des remparts, des espaces publics. Donc des portières en plastique, des toilettes, même pour les handicapés. Ils sont bien équipés avec de la lumière, de l'eau. Donc ils peuvent être installés à tout moment. Donc il y a autre équipement pour le lavage de ces box avec des laveurs à haute pression et avec des aspirateurs pour aspirer les déchets, donc avec un moteur diesel avec des pompes à vide.
gravats, tout ce qui est déchets de démolition, de construction. يخدم برشا حاجات اخرين يعني حتى الحديد وكل شيء بون سا ديبون دو برويور اللي يتحط لي روتور اللي يتحطوا لداخل. دونك البرويور هذايا نجموا نحطوه في كل بلاصه بيسكو سي ان برويور موبيل، نجموا نحطوه في كل مصب ولا اسباس دو ستوكاج نتاع ديشي ديموليسيون. الديشي يترحى من الاول كيف ما هو وبعد يترحى كيف ما هو وبعد يتعدى من هنا. عندنا اول حاجه اللي تهزه هو ان اوفر بوند، لوفر بوند ينحي البارتي ميتاليك دونك سي ان ايمون كونتينيو وبعد يمشي غاديك نحطوا بعده ان كريبلور. لو كريبلور نجموا نحيو فيه لي بارتيكول 0 à 5 ملم ولا 0.2 وبعد من 2 حتى يمشي ل 10 ملم، يعني هذوما توسكي بارتيكول صغيره فين كالتراب وكل شيء. وبعد نحيو كل الديغادي وبعد نحيو الحاجات الكبيره. نورمالمون في تونس احسن حاجه نعملوها قبل ما ندخلوا لهنا نعملوا ان بتي كونتنور نحطوا فيه اون تابل دو تري نحيو منها الباش واللوح ولا لي تيوب اون بي في سي، على خاطر هذوك من بعد يشكلوا خطر في الفالوريزاسيون ويخليهم ما نبيعوش الماتيير لو برودوي فيني. دونك ان شاء الله الماكينات كيف هكا باش نراو فيها مع قريب في تونس بعد التوجه نتاع الوزاره اللي باش نعملوا ان بروجي بيلوت للديشي دو كونستركسيون. وزارة التجهيز ان شاء الله تاخذ علينا الماتير فيني البرودوي فيني باش نجموا نحطوه تحت الكيسات نتاعنا، وانتر طون نجموا زاد نحطوه في البلديات في لي ترافو اللي نعملوا فيهم ولا في لي بيست اغريكول. ميرسي.